ونقول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. النهارده بقى ان شاء الله باذن الله السمك المشوي، وان شاء الله هنعمل النهارده سفره عظيمه شيك جدا بامر الله. فاحنا ان شاء الله هنبدا بايه؟ بالسمك المشوي معانا النهارده. هنبصوا شاوينه فين؟ في البيت. خلاص تعالوا هنا بقى، تعالي هنا يارا. احنا بنسلق البطاطس اهوت، بنسلق بطاطس عشان ان شاء الله باذن الله هنعمله ايه؟ سلطه بطاطس. خلاص شوي السمك دوت انا اصريت ان انا اشويه في البيت عشان اوريكم ان دوت شوي البيت. بص اهو، بص احنا هنا اهو شوينا السمك وبنكمل كمان الشوى بتاعه. تغيري بقى كده السمكيه وانت ايه؟ وانت بتشوي. شايفين السمك وشوي في البيت مش عند الراجل. ها عارفين انا سأل على السمك الشوي ده عند الراجل الشوي يعني جبت كيلو، قلت اسال على الشوي بتاعه كام، قال لي الشوي ب20 جنيه. بصوا هاتي يا يارا هنا، بصوا طالع عامل ازاي او شوي البيت ده ولا مش شوي البيت. بس هنسيب بقى كده ايه، فاضل دول بس كده عايزين الشوي. وبعد كده بصلتنا هنا ايه؟ بصلتنا هنا ايه؟ اللهم صل على النبي. ابعتولي كده وقولوا لي عايزين رز احمر ولا رز كده بالبصل عادي. بصوا البطاطس شفتها لسه تقريبا كده عايزه شويه. هي كده لسه عايزه شويه، شفتها عايزه شويه. وهنا البصليه بتاعتنا ايه؟ بتتحمر اهي. خلاص والسمك بتاعنا اهو خلاص، فاضل حته بس كده في الديل عايزه اهو. دي كمان خلصت. اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. بصوا الشوي، بصوا الشوي عامل ازاي، وشوي البيت ما شاء الله. بصوا شويه الرز هي غليت، نبتدي بقى نحط الرز بتاعنا. انا ما شوحتش الرز يا جماعه، ما شوحتوش في البصله غمقت مني شويه، فقلت لا يعني ايه بلاش كمان اشوح الرز، كمان هيبقى ايه هتغمق مني زياده اكتر، فلا لونها كده حلو، فعشان كده انا ما شوحتهوش. نقلب بقى كده. شايفين بقى لون الرز هيبتدي ياخد اللون بتاع البصله ازاي؟ عشان كده قلت لكم ان ما حطيتش الرز مع ياخد تشويحه مع البصله، عشان لقيت الايه البصلايه بدات تغمق وهتاخد لون مش حلو بعد كده. عشان كده قلت لا خلاص بناقصها ان احنا ايه نشوحوه كده. احنا هنحط ايه بقى؟ شويه بهارات ايه؟ رشه كمون، نحط رشه كزبره، ونقلب كده بقى ونشوف الملح بتاعنا عايز ملح ولا لا، عشان كنت سابقه وحاطه شويه ملح. لان انا دقته لقيته عايز ملح حطيت له، فقلت ادوقه تاني كده. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. الملح كده بتاعه اتظبط خلاص، وهو بدا كمان ايه هيغلي. نغطي الحله بقى ونسيبها. بص احنا اهوت عملنا البتنجان، قشرناه وقلنا ايه نملحوه بقى كده ايه مع بعض. هنحط ايه؟ شويه طحينه، هنحط ايه هريسه شطه كده. طبعا احنا متفقين ان هريسه الشطه دي اللي هي ايه كلها توم وكلها توابل، يعني انا بحطها في كل حاجه. حط كده عصره ليمونه، حبه خل،
نقلب بقى كده ايه كل الكلام الجميل ده مع بعض. شوفوا بقى منظرها بقت عامله ازاي. ندوقها كده بقى ونشوف كده عايزه ملح ولا لا. عايزه ايه؟ ندعه ملح. حط كده حبه ملح. كده احنا ايه خلاص كده ظبطناها. عملنا ايه البابا غنوج بتاعنا. نوضب بقى كده ايه الطبق بتاعنا ونخليه شكله حلو. حطينا كده ايه حبه خضره كده واحنا ايه خلصنا الطبق بتاعنا. وايه دي بابا غنوج. هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ البطاطس اللي احنا هرسناها وسلقناها وهرسناها خلاص. هنحط لها برضو ايه التوابل بتاعتنا. شويه خل، عصره ليمونه. حطي لك تحت القشر عشان البذر. ماشي. نحط كده برضو حبه ايه هريسه شطه. حبه زيت صغيرين. حاطين بقى ايه هنحط الخضره بس نقلب دي كده شويه. ونحط لها بعد كده الخضره بتاعتها. في ناس بتحمر التومه حمريها. عايزه تحمريها حمريها. إيه عايزه تحط لها كده نيه كده زي ما انا عملت حطي. هي كده حلوه وكده حلوه. بس انا بصراحه ما بحبش اعمل لها التومه بتاعتها احمرها. لانها بتبقى صعبه يعني ومعرفش بتعمل معايا حرقان يعني. ما بحبهاش. فانا بحس ان التومه كده وهي كده فوالله ما بتعملش ريحه في البق ولا اي حاجه. بالعكس ما تكتريش التوم وانت بتعملي كده. قلبنا نحط الخضره بتاعتنا. بنقلب بقى كل ده كده مع بعض لما ايه كل كده يتجانس كده يبقى اتفرجي على شكلها بعد كده. بطاطس سلطه دي اسمها بطاطس سلطه. كده شويه خضره تانية. شوف كده بقى ايه طعمها. عايزه ملح عايزه حاجه. طبعا انت بتحطي الملح بتاعهم واحنا بنسلقها. عايزه شويه ملح. نحط حبه هريسه شطه. نقلب بقى ونحط كمان شويه خضره. نحط كمان ايه قرية خل. شوف بقى كده عايزه خل عايزه ملح ولا حاجه. طعمها جميل ومحرشه وفيها لسعه حماوه. لسعه. خلاص كده. بص احنا جبنا السمك نضفناه ها وخليناه ابيض اهو زي الفل.
خلاص. احنا كده ايه بقى عايزين نعمل ايه؟ عايزين نعمله بالتومه بتاعته، نملحوه بالتومه بتاعته. انا هنا مقطعاه من النص هنا اهو، وفريجي كده التومه كده عليه عشان ايه الجلد بتاعه يشرب التومه بتاعته اهو كده. خلاص كده احنا خلصنا سفرتنا مع سفرة سارة ويارا في المطبخ. ايه رأيكم بقى النهارده؟ بص خلي بالكم هنا، بص انا عامله السمك عملت له زي تحديقه كده توم. طبعا اخدت زي ربع كده معلقه من هريسه الشطه، عملت لها خل وعصره ليمونه وقلبت كده كله مع بعضه ورشيتها فوق السمك. بصراحه التست ده عالي جدا لما تحطي هريسه الشطه والليمون والخل، تحطي كله على بعضه هتعلي تست السمك. خلاص. هتعملي ايه كمان؟ عملنا شويه سلطه، عملنا سلطه. الرز بتاعنا خلاص. عملنا بابا غنوج وحطينا فوق منه خضره بتاعته. عملنا بطاطس متبله، سلطه برضو دي النهارده ان شاء الله. وعملنا كمان سمك شوي. صحيح عملنا سمك شوي. طبعا انا وريتكم الشوي في البيت. اي صفيحه من عند الراجل، اللي هي الصفيحه اللي هي زي اللي بتاعت الكحك والبسكوت، بس النوع الخفيف مش النوع التقيل، هاتيه وحطيه على النار ياخد صدمته الاول، وبعد كده فكري ايه اشوي عليه. خلاص هيديك الشوي اللي انا وريتهولك دوت. هتعملي كل الكلام ده زي العسل زي الفل. دي كانت سفرة سارة ويارا في المطبخ. اتمنى من كل قلب ان هي تكون ان شاء الله باذن الله عجبتكم. عايزه لايك وشير. لايك يا جماعه، ما تنسونيش في اللايك بالله عليكم. عايزه لايك وشير وسبسكرايب للقناه. ان شاء الله باذن الله اشوفكم باذن الله في فيديو جديد. دمتم في رعايه الله.